فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما. سبحان الله ما شاء الله. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. ما شاء الله سبحان الله. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على كتابا موقوتا. الله سبحان الله ما شاء الله. ولا تهنوا في ابتغاء القوم تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون. إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون. وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيम. माशाअल्लाह. ये थे मौलाना अब्दुल मतीन उमरी साहब जो आप हजरात के सामने